أنت واقف ضدي اليوم بسببها، عم توقف ضدي ورحت طلبت منها الزواج. وأنتي قابلت كتير سيئين وقليلين أصل، بس بحياتي ما شفت مثلك. أنتي سمعت عن كتير ناس سيئين عملوا عمايل وهدموا بيوت ودمروا عائلات، بس مثلك أنتي مرقتيهم كلهم من تحت إيدك. طلعتي أسوأ منهم كلهم، ضليتي عم تمشي ضدنا وتخططي من ورانا، وأنا نيلام خسرت قدامك. انتي مو بس دمرتي سعادة ريشي وماليشكا، انتي دمرتي سعادتي ودمرتي حياتي. انتي نزعتي كل شي عندي، نزعتي بيتي وعيلتي وحياتي كلها، كله منك عم نتعذب وعم نبكي، وانتي ما فارق معك شي بنوب. ما رح تحققي حلمك وأنا عايشة. شو بدك تتزوجي ابني؟ بدك تتزوجيه؟ ما رح اسمح لك تحطي رجلك بهالبيت، مو بس اليوم، طول العمر. نيلام، زواج ريشي ولاكشمي أنا موافق عليه. وأنا كمان. حياتهم وحدة دائما وما بيقدروا يبعدوا عن بعضهم. خليهم يتزوجوا، وين المشكلة عندك؟ وافقي على زواجهم نيلام. القصة مو هيك، ما خلقوا ليكونوا مع بعض. ولو كان الموضوع مثل ما قلتي، أنا رح أغير هالنصيب بإيدي، فهمتوا؟ أنا رح أغير هالمصير وما رح خلي هالبنت تضل بالبيت لو كنتوا كلكم ضدي. كم مرة رح تبعديهم عن بعضهم نيلام؟ قديش رح تضلك مانعتيها تفوت على هالبيت؟ تذكري الماضي منيح، تذكريه. رجعت على البيت كم مرة لعدة أسباب. الحياة عم تجمعهم مع بعضهم. فهمي يا نيلام، القدر والحياة عم يجمعون سوا دائما. فهمي بقى، مو بس بالبيت، كل مرة بينفصلوا فيها برا البيت بيرجعوا لبعض، بس يكونوا بمشكلة وبتنحل بيناتهم قد ما طالت. لازم كنت تفهمي. هالتنين بيقدروا يحسوا بحزن بعضهم، بحسوا لما توقع معهم أي مشكلة، وكمان بيقدروا يحسوا بوجع بعضهم وبمشاكل بعضهم، يعني قلوبهم متصلة ببعضها. شلون بده يقدر أي حدا بالعالم يبعدهم عن بعضهم؟ أنا بقدر بعدهم. بس اليوم اللي بحبهم واقفين ضدي، هن عم يخلوني ضعيفة. قلي شو فيني أعمل؟ إذا أنت عم تخوني قلي شو لازم أعمل بهالحالة؟ نيلام، أنت شو؟ قلي إذا أنا غلطانة بعد كل شي صار معنا. أنت مالك متضايق؟ طلعت متفق أنت وريشي وحماتي والكل على هاد، متفقين كلكن على عرسن، مو هيك بدك؟ أنت وحماتي؟ لهالسبب أنت كنت عم تخطط من ورا ظهري بدون ما أعرف ومتفقين سوا. شو فكرني مالي حاسة؟ شفت وفهمت كل شي، بس كنت هادية وما حكيت، تجاهلت كل شي. بتعرف ليش؟ لأني انصدمت وما قدرت صدق أبداً إنك رح تتفق معه من ورا ظهري بدون ما تفكر بمشاعري وإحساسي. بس أنتوا اليوم تجاوزتوا كل الحدود. اللي عملتوه معي غلط. أنت كمان طلعت متأثر بلاكشمي مثل ريشي حتى. إيه، وأنت أنت أنت أيوش، شو عملت معي؟ من دون خجل قللت من احترامي وما احترمتني، وهاد انت وياه ما حدا فيكن احترمني، وانت عزمتها لتبقى بالبيت. هيك قلت لها؟ بيت مين هاد؟ هو إلك شي؟ إلك شي؟ هالبيت إلك لحالك شي؟ إلك شي؟ مين سمح لك تعزمها وتطلب منها تبقى بالبيت أيوش؟ مين عطاك هذا الحق؟ مين عطاك هالحق تحل وتربط أيوش؟ هي قدامك وقدام الكل وما بيهمني. ما رح تضل بهالبيت. يلا لشوف شو رح تعمل. أمي. عمي هو طلب واحد، أنا كتير بحبها للاكشمي، وأنا بعرف إنك ولدتيني وإنتي ربيتيني، بس لما كنت بدي موت يا أمي لاكشمي أنقذت حياتي، وهي هي الحقيقة. لولا لاكشمي يا أمي ما كنت رح أحكي معك هلأ، وما كنت واقف قدامك وعم نتناقش بهيك قصة. هذا طلبي، بترجاكي، أنا بحبها. لا. وافي إني أتزوجها. لا ريشي، لا. أمي كرمالي بترجاكي وافقي عليها، بوعدك إني ما عاد أطلب أي شيء تاني بحياتي، بترجاكي أنتي بس حققي لي أمنيتي الأخيرة هي، بدي أتزوجها اليوم. ريشي. صدقيني أمي أنا بحبها، أنا عن جد بحبها من كل قلبي، صدقيني. هي مو الحقيقة ريشي. بلا أمي، هي مو الحقيقة. شوف أنت غلطان ابني، غلطان. أنا ماني غلطان. أنت ما بتحب لاكشمي أبداً. بحبها. بلا أمي، صدقيني أنا بحبها.